حديثك سجادة فارسية، وعيناك عصفورتان دمشقيتان تطيران بين الجدار وبين الجدار، وقلبي يسافر مثل الحمامة فوق نهر يديك ويأخذ قيلولة تحت ظل السوار. وإني أحبك لكن أخاف التورط فيك، أخاف التوحد فيك، أخاف التقمص فيك، فقد علمتني التجارب أن أتجنب عشق النساء وموج البحار، فقد علمتني التجارب أن أتجنب عشق النساء وموج البحار، أن لا أناقش حبك فهو نهاري، ولست أناقش شمس النهار، أنا لا أناقش حبك، فهو يقرر في أي يوم سيأتي وفي أي يوم سيذهب، وهو يحدد وقت الحوار وشكل الحوار. دعيني أصب لك الشاي، أنت خرافية الحسن هذا الصباح، وصوتك نقش جميل على ثوب مراكشية، وعقدك يلعب كالطفل تحت المرايا ويرتشف الماء من شفة المزهرية. دعيني أصب لك الشاي، هل قلت أني أحبك؟ هل قلت أني سعيد لأنك جئت وأن حضورك يسعد مثل حضور القصيدة ومثل حضور المراكب والذكريات البعيدة؟ دعيني أترجم بعض كلام المقاعد وهي ترحب فيك، دعيني أعبر عما يدور ببال الفناجين وهي تفكر في شفتيك وبال الملاعق والسكرية، دعيني أضيفك حرفا جديدا على أحرف الأبجدية، دعيني أناقض نفسي قليلا وأجمع في الحب بين الحضارة والبربرية. أعجبك الشاي؟ هل ترغبين ببعض الحليب؟ وهل تكتفين كما كنت دوما بقطعة سكر؟ أكرر للمرة الألف أني أحبك، كيف تريدينني أن أفسر ما لا يفسر؟ وكيف تريدينني أن أقيس مساحة حزني وحزنك الطفل يزداد في كل يوم جمالا ويكبر؟ دعيني أقول بكل اللغات التي تعرفين والتي لا تعرفين، أحبك أنت. دعيني أفتش عن مفردات تكون بحجم حنيني إليك، وعن كلمات تغطي مساحة نهديك بالماء والعشب والياسمين. دعيني أفكر عنك وأشتاق عنك وأبكي وأضحك عنك وألغي المسافة بين الخيال وبين اليقين. دعيني أنادي عليك بكل حروف النداء، لعلي إذا ما تغرغرت باسمك من شفتي تولدين. دعيني أؤسس دولة عشق تكونين أنت المليكة فيها، وأصبح فيها أنا أعظم العاشق. بضوء القمر، دعيني أقولك بالبرق أو برذاذ المطر، دعيني أقدم للبحر عنوان عينيك إن تقبلي دعوتي للسفر. لماذا أحبك؟
إن السفينة في البحر لا تتذكر كيف أحاط بها الماء، ولا تتذكر كيف اعتراها الدوار. لماذا أحبك؟ إن الرصاصة في اللحم لا تتساءل من أين جاءت، وليست تقدم أي اعتذار. لماذا أحبك؟ لا تسأليني، فليس لدي الخيار، وليس لديك الخيار. شكرا، كانت هذه قصيدة لنزار خباني. ميرسي كتير، باي باي.